تحياتي لجميع المشاهدين والمتابعين من مختلف الدول. اليوم جاي أعلمكم طريقة لعب طاولة الزهر محبوسة طبعا. هلا في طاولة الزهر في لها أكثر من لعبة، أنا اللي بعرفهم بس بصراحة ما بعرف أسمائهم. أهم لعبة وأحلى لعبة فيها أو الأكثر رواجا فيها اللي هي لعبة المحبوسة. يا ريت قبل ما نبدأ الفيديو إذا عجبك الفيديو واستفدت منه، يا ريت تقديرا لجهودي ومساعدة على وتشجيع على الاستمرار إنه تعمل لايك للفيديو وتشارك الفيديو مع أصحابك وعائلتك وأقاربك. ويا ريت برضه إذا ما فيها تقل دم، يعني إنه تشترك في القناة، تضغط على سبسكرايب آه، حتى تشاهد جميع الفيديوهات الجديدة. أي فيديو جديد إن شاء الله على هذه القناة إنه يطلع لك إشعار وتشاهد الفيديو. يعني يا ريت برضه إنه تفعل زر الجرس. طيب، أنا راح أضطر أقلب الكاميرا لحتى أضطر أشرح لكم اللعبة. تمام. هي عندنا طاولة الزهر بهذا الشكل. طبعا في منها أشكال مختلفة طاولة الزهر، بس هاي الأكثر رواج، الشائعة أكثر في البلدان العربية أو في مختلف البلدان. في البداية في عنا الحجار البيضة، الحجار البيض والحجار السود. تمام. اللعبة بتتكون، كل لون بتكون من 15 حجر. هون في عنا ثلاث، هون ثلاث، هون ثلاث، ثلاث ثلاث، في خمسة، 15 حجر. ونفس الشيء نفس الشيء الحجر الأبيض. تمام. 15 حجر كل فريق. هلا بتقدر يا اما تحط الحجار السود في هذا الاتجاه يا اما في هذا الاتجاه، والبيض نفس الشيء. بس المهم انه ايش، طبعا في بداية اللعبة هذا الكلام، بس انه طبعا ايش، المهم انه يكونوا مقابلين لبعض، يعني يا اما تحط الاثنين على هاي الجهة يا اما تحط الاثنين على هاي الجهة. تمام. هلا كل فريق كيف ببلش؟ هلا الحجر الاسود يمشي في هذا الاتجاه من الربع الاول للربع الثاني للربع الثالث للربع الرابع. بعدين بلش يدخل حجاره هون او يحطهم في اي مكان، يعني برا الطاولة، انه ببلش يخرجهم. اما الابيض يمشي من الربع الاول للربع الثاني للربع الثالث للربع الرابع، يعني بيمشوا متعاكسين. تمام. هلا المحبوسة انه آه اول شي نيجي للنرد. النرد هلا كل لاعب بيمسك حجر نرد، في حجرين نرد طبعا. كل لاعب بيمسك حجر نرد وبيرميه. اللي بيطلع عدده اكبر هو اللي بيبدأ اللعب. هلا نفترض انه الابيض رمى الحجر النرد هاد. شو طلع الرقم؟ واحد. اللاعب اللي صاحب الحجار السود بيرمي الحجر. شو طلع؟ واحد. هيك بيرجعوا بيعيدوا، كل واحد بيرجع يفت. الابيض بيرمي، طلع الرقم خمسة. الاسود بيرمي، طلع رقم اثنين. اذا بيبدأ اللاعب صاحب الحجار البيضة، بيبدأ اللاعب هو. تمام. آه اذا لاعب لعب دوره، طلع في النرد العدد عددين متشابهين، مثلا طلع خمسة وخمسة. تمام. طلع عددين متشابهين في النرد، في النردين نفس العدد في النردين. بيلعب العدد اللي طلع اللي هو خمسة، بيلعب هذا العدد خمسة. وين راح؟ بيلعب العدد خمسة 4 مرات، سواء بنفس الحجر أو عدة أحجار. بيلعب نفس العدد 4 مرات. يعني عندك مثلا الأبيض طلع له خمستين، يعني بيلعب الخمسة 4 مرات. يا إما مثلا بطلع 4 حجار على الخانة رقم خمسة. هي واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. هيك لعب الخمسة 4 مرات. يا إما مثلا بطلع حجرين، بينقل واحد هون. هيك صار كم؟ خمسة لاعب. حجرين لعبهم هون يعني خمستين، وخمسة هون، هيك صار 3 خمسات. ممكن انه يطلع كمان حجر هون، بصير هيك 4 خمسات. تمام. هلا نيجي لقواعد ومبدأ اللعبة. راح ابلش انا اللعبة، راح العب مع نفسي.
كلاعبين حتى افهمكم قواعد اللعبة. هلا اي حجر، اول اشي آه كل لاعب لازم يبلش بحجر واحد. هلا لما تبلش اللعبة ببلش بحجر واحد، لازم تضلك تمشيه نفسه، ما بصير تمشي حجر تاني غيره، بدك تضل تمشيه نفسه هيك لحد ما يدخل هذا الربع. بقدر يحرك اي حجر تاني من هون، بقدر يحرك يطلع اي حجر من هون. تمام. بس مهم اول اشي بداية اللعبة لازم يدخل هذا الحجر للربع الاخير، محل ما ببلش يطلع احجاره. ونفس الشيء الاسود. خلينا نبلش اللعبة عشان تفهموها. المحبوسة مبدأها انه اي حجر من اي لون، مثلا الابيض كان حجر لحاله هون حجر واحد، بيقدر اللاعب صاحب الحجر الاسود انه يحشر يحط حجره فوقه، فما بيقدر انه يحط الابيض حجره فوق الاسود، بيحشره ما بيقدر يحرك حجره. الابيض مش راح يقدر يحرك حجره. طبعا راح تفهموا اكثر من خلال اللعب، راح اورجيكم انا. هلا على اعتبار انه اللاعب الابيض اللي راح يبلش، اللي طلع الرقم النرد معه اعلى. تمام. شو طلع معه؟ 5 و5. تمام، طلع معه 5 و5. إذا راح يلعب بهذا العدد 4 مرات. لو طلع 6 و6 بيلعب رقم 6 4 مرات. لو طلع 3 و3 بيلعب رقم 3 4 مرات. لو طلع 2 و2 بيلعب 2 4 مرات. لو طلع 1 و1 بيلعب الواحد 4 مرات، وهكذا. إذا طلع له 5 أنا بالنسبة لي بفضل كيف ألعب. بطلع مثلا، هلا احنا بنلعب محبوسة طبعا مش عادي، فانا ما بدي اني اطلع حجر لحاله ويحبس لي اياه في اقرب فرصة. اقرب فرصة راح يحبس حجري ومش راح اقدر احركه ممكن لنهاية اللعبة هذيك الخانة. فبنمشي 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. هيك كم 5 صاروا؟ 5 هون و5 هون و5 هون، 3 خمسات. ضل الخمسة الرابعة. 1 2 3 4 5. هلا هيك دخلت الحجر لهذا الربع. بقدر ابلش اني اطلع احجار من هون، امشي اي حجر من هون. تمام. نيجي لدور اللاعب الاسود. طلع له 3 و6. طبعا لازم يحرك أول حجر لحد ما يدخله للربع الأخير. 1 2 3 4 5 6. بعدين يلعب 1 2 3. في شغلة نسيت أحكي لكم إياها، إنه ما الرقم اللي بيطلع لك في النرد ما بتجمعهم مع بعض وبتمشي عليهم. يعني مثلا طلع لك 6 و3، طلع لك 6 و3، ما بتجمعهم تلعب 9، إنه تلعب 9 خطوات. لا طبعا تلعب 6 بعدين 3، او 3 بعدين 6. لانه ممكن يكون ال3 ما تقدر تلعبها، يكون مثلا مسكر عليك، او ممكن 6 تكون ما تقدر تلعبها يكون مسكر عليك، فبتلعب واحد منهم اللي بتقدر تلعبه طبعا. او بتلعب 2 اذا كنت تقدر تلعب 2، سواء بنفس الحجر او احجار او عدة احجار. تمام. انتم ما راح تفهموا اللعبة الا لما نمشي فيها. هلا الاسود لسه لازم يمشي يكمل هيك عشان بلش يطلع احجاره من هون، بلش يطلع من هدول الاحجار ويمشي فيهم. اما الابيض خلص دخل حجره للربع الرابع الاخير، لهيك بيقدر يطلع احجار من هون. تمام. نيجي لدور اللاعب الابيض. شو طلع معاه؟ برضه 5. حظه حلو اللاعب الابيض. اذا بنطلع 4 احجار بنمشيهم 5 خطوات، اللي هم هيك عبارة انه لعبنا الخمسة 4 مرات. طبعا انا عملت هيك لحتى ما اترك امشي حجر 5 من هون ويضل لحاله ويجي هداك الاسود يحبس لي اياه، لانه ممكن من هون لاخر اللعبة ما اقدر اطلعه. طبعا اذا حبست لك حجر هون في بدايتك في الربع الاول، تقريبا يعني عليه العوض، يعني انسى راحة اللعبة، راح يضل حابس لك اياه لاخر اللعبة، ما راح يفكه عشان يضل مقيدك في هذا الحجر. وفي حال اللاعب الابيض وصل، او اللاعب الاسود طبعا لسه، صح، اللاعب الاسود لسه لازم يمشي حجره للربع الرابع لحتى يقدر يطلع حجره، حتى يقدر يطلع احجار التاني من هون يمشي فيهم. هلا في حال الابيض دخل حجر الرابع، خلص بيقدر يطلع اي حجار من هون يمشيهم. لكن في حال حبس الحجر الاسود هاد
ولسه ما وصل لهذا الربع، وهو لسه ما وصل لهذا الربع، تقدر تقول انه انتهت اللعبة، لانه ما راح يقدر يحرك ولا حجر، ما راح يقدر يطلع احجار من هون، ما راح يقدر يطلع احجار من هون، لانه لازم اول اشي يوصل هذا الحجر الاول للربع الاخير. اما هذا الابيض بيقدر يطلع احجار ويمشيهم لانه وصل حجره للربع الاخير. فلو حبسته هون بتكون انتهت اللعبة، لانه انا الابيض راح اضلني حابسه وامشي حجاري التانية زي ما بدي، امشيهم زي ما بدي. تمام. اما هذا الاسود ما راح يقدر يحرك حجره، ولا راح يقدر يطلع احجار من هون، لانه لسه ما وصل الحجر الاول للربع الاخير. تمام. يعني انا هلا مثلا طلع لي اربع خمسات، طلع خمسة هون، واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة، واحد اثنين ثلاثة أربعة، ما بقدر أحبسه. فهو النجا منها إن أحبسه وأخلص اللعبة، بتكون انتهت اللعبة. تمام. الدور هلا عند اللاعب الأسود. طلعنا قلنا أربع أحجار، مشيناهم خمسة لحتى ما يقدر يحبس لي ولا واحد فيهم. إذا كنت حاطط حجرين فما فوق بنفس الخانة، طبعا هو ما بيقدر يحبس لي حجري. اما اذا كان حجر واحد لحاله بيقدر يحبس لي اياه. ولما يحبس لي اياه، لما يحبس لي اياه طبعا خلص ما بقدر احركه، طالما هو حابسه انا ما بقدر احركه. تمام. هلا بنيجي لدور اللاعب الاسود، لازم يكمل في الحجر الاول للربع الاخير لحتى يبلش يطلع يمشي حجار من هون. طلع له أربعة واثنين، بنمشي أربعة بعدين اثنين، أو اثنين بعدين أربعة، واحد اثنين بعدين واحد اثنين ثلاثة أربعة. تمام. لسه ما وصل الأسود، لسه بقدر أحشره. إذا طلع لي رقم العدد ثلاث، أو مثلا ستة واثنين، يعني ستة أحرك من هون، ستة بعدين اثنين أحبسه. أو طلع لي رقم ثلاثة أحرك من هون، ثلاثة أحبسه، بتكون هيك خلصت اللعبة. ليش؟ لأنه ما دخل الأسود، ما دخل حجره الأول للربع الرابع. وطالما إنه ما دخل حجره للربع الأخير بالنسبة لإله، ما راح يقدر يطلع ويمشي حجار من هون. اما اللاعب الابيض طالما دخل حجره للربع الاخير الرابع، بقدر يطلع حجار ويمشي فيهم براحته. خلينا نشوف. اجا دور اللاعب الابيض، طلع له ستة واربعة. لو حركنا من هون ستة، مشينا اربعة، ما راح نقدر نحبسه. لو حركنا من هون اربعة ما راح نقدر نحبسه بكل الاحوال، ما راح نقدر نحبس الحجر. نلعب اي اشي، نلعب مثلا من هون آه تمام، نلعب من هون ستة، نلعب من هون واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة. تمام. ونلعب من هون أربعة. أهم شي إنه ما تخلي في منطقتك في الربع الأول أي حجر لحاله فالت، عشان ما يحبس لك إياه، لأنه بصعب عليك اللعبة كتير، تقريبا بتكون شبه خسرت باللعبة. واحد اثنين ثلاثة أربعة، هاي مشينا ستة من هون، مشينا ستة، ومن هون مشينا واحد اثنين ثلاثة أربعة. بيجي دور اللاعب الأسود. أربعة وواحد، لسه لازم يمشي هذا الحجر هذا الأول يوصل للربع الأخير عشان بلش يطلع من هناك. واحد، واحد اثنين ثلاثة أربعة. هيك بكون دخل حجره بأمان للربع الأخير، بيقدر يبلش يطلع حجار من هون ويمشيهم براحته. نيجي لدور اللاعب الأبيض. طلع العدد ثلاثة والعدد أربعة. نيجي مثلا نحشر نحشر هذا الحجر الأسود. ثلاث خطوات مشينا من هون، واحد اثنين ثلاث. تمام. وعشان ما نترك، هلأ في عندي هون حجرين فالتين، فهو احتمال كبير انه يحشر اي واحد فيهم، ممكن يحشر الاثنين على حسب الرقم اللي راح يطلع له. ف بضمن حجر واحد فيهم، بمشي أربعة من هون لحتى ما يحبس لي إياه. واحد اثنين ثلاثة أربعة. هيك ما حبس لي، ما راح يقدر يحبس لي إياه، بس لسه في مجال يحبس هذا الحجر. نيجي لدور اللاعب الأسود. أربعة وثلاث، لازم بلش يطلع من هون. هلا هذا الحجر محشور ما راح يقدر يحركه، الأبيض حاشر الأسود ما راح يقدر يحركه، لهيك مضطر إنه يطلع من هون. أربعة وثلاث. طبعا مرة يعني مش كويس إنك
تمشي 3 خطوات. هلا راح تحشر الأبيض هون وتطلع واحد 4 خطوات هون. هلا هون انت وحظك، يعني حطيت حالك في خانة الخطر. ممكن انه الابيض يحبس لك حجر، بس انا راح العب هيك. يعني ممكن تقدر تلعب 3 هون والأربعة هون. قلنا العدد طلع 4 و3، قلنا بنلعب 3 هون نحشر الأبيض، والأربعة بنلعبه هون. أو بإمكاني ألعب 3 بعدين 4 بنفس الحجر، بصير هون. أو اللي هي 4 بعدين 3 نفس الشي، بصير الحجر هون حجر واحد. تمام. بس أنا لعبت بحجرين، واحد لعبته 3 هون، والتاني الأربعة لعبتها بحجر تاني لعبته لهون. بس هيك حطيت حالي في حالة الخطر، لأنه في حال اجى الابيض حشر لي حجري في هذا الربع الاول تبعي، هيك راح صعب علي اللعبة كتير، لانه ما راح يفكه من هون لاخر اللعبة، وراح تصعب علي اللعبة. تمام. نيجي لدور اللاعب الابيض، شوف اذا راح يقدر يحشر الحجر الاسود اللي في الربع هاد. 3 و1. تمام، 3 و1. طبعا الابيض عندنا في هون حجر فالت، ف كيف بدنا نلعب ال3 وال1 سواء بنفس الحجر او بحجرين؟ خلينا نفكر فيها. ما راح اترك حجر هون في الربع الاول فالت، لانه راح يصعب علي اللعبة، ممكن يحشر لي اياه الاسود. فيا اما بحرك من هون يا اما بحرك من هون. هذا راح احرك 3 من هون. طبعا الحجر الابيض اللي هون محشور، ما راح اقدر احركه، حشر لي اياه الاسود. نلعب 1 2 3. تمام. بدي العب الواحد، لانه طلع 3 و1. فبدي العب الواحد، بلعب نفس الحجر هون، ابعد واحد عن ربعي الاول، بحركه بخليه لحاله مش مشكلة. ممكن يحبس لي اياه انا وحظي، بس انه افلت حجر هون لحاله احسن ما افلت حجر هون لحاله، احرك واحد من هون. تمام. نيجي لدور اللاعب الاسود. 6 و4. بنشوف اذا بيقدر يحشر الحجر الاسود هاد، نشوف اذا بيقدر يحشر الحجر الابيض هاد. نعد 1 2 3 4 5 6. بعدين 1 2 3. وهو بده 6 و3 عشان يقدر يحشر الحجر هاد. مش ظابطة معه، اذا مش ماشي معه بنمشي 6 و4. بنحط 4 هون حتى ما يحشر الابيض الحجر الاسود هاد. نحط 4 هيك ما بيقدر يحشره، طالما في حجرين او اكثر فوق بعض ما بيقدر يحشر لي اياه. وبنحرك 6 من هون. انا بدي احاول اختصر اللعبة عشان ما يكون الفيديو طويل جدا. نيجي للابيض. دور الابيض. 5 5 و2. طبعا الافضل له الابيض. 5 و2. 1 2 3 4 5. لو حركته. طيب. تمام. هلا هون انا راح افك الاسود حتى ما اترك اي حجر لإلي لحاله. حتى ما اترك اي حجر لإلي لحاله انا راح افك الاسود. تمام. نحرك 1 2. تمام. هي هذا الحجر الابيض هون 1 2. بنحركه هون، وبنحركه هو نفسه 5 خطوات عشان احطه فوق هذا الحجر حتى ما اتركه لحاله وينحبس. 1 2 3 4 5. هيك صار فيش ولا حجر فالت لحاله، ما بيقدر يحبس لي اي حجر الاسود. نيجي للابيض، للدور اللاعب الاسود. طلع له 6 و3. تمام. بنطلع 6 من هون، بنحطه فوق هذا الحجر حتى ما يحبس لي اياه الابيض. وبنطلع 3 من هون، بنحطه فوق هذا الحجر. طبعا طالما انا حطيت حجر حبسته، بقدر احط حجاري فوقه عادي، صفت حجاري فوقه عادي. وبقدر احركهم متى ما بدي، بخليهم او بحركهم متى ما بدي. اما الابيض مش راح يقدر يحرك حجره طالما هو محبوس. نيجي لدور اللاعب الابيض. اهو تمام، طلع له 4 6. انا من ناحيتي راح احرك 6. الحجرين امشيهم 6 من هون. 1 2 3 4 5 6. انا ليش عملت هيك؟ طلع لي الستتين، يعني الستة بلعبها 4 مرات. فحركت الحجرين 6 خطوات، هيك كأني لعبت الستة مرتين. تمام.
ضل عندي ستتين، ستة مرتين، بطلع حجرين من هون بمشيهم ستة. واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة. تمام. نيجي لدور اللاعب الأسود. اثنين وواحد. كيف بده يلعب الاثنين والواحد؟ تمام. عنده هذا الحجر، حتى ما أخلي أي حجر لحاله فالت، بيلعب واحد اثنين بعدين واحد، أو بيلعب واحد واحد اثنين، نفس الشي. هيك ما في عنده ولا أي حجر فالت. يجي لدور اللاعب الأبيض. خمسة وثلاث. اها. كيف نلعب الخمسة والثلاث؟ بنطلع حجر هون نلعبه ثلاث، بعدين نلعب خمسة. وين نلعب خمسة؟ طبعا هون ما بقدر العب خمسة، واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة، لأنه حابس لي حجري، ما بقدر أحط حجري فوق حجره. تمام. طبعا الخمسة يا اما بلعب من هون، راح العبها من هون اكيد طبعا، حتى ما ينحبس حجري. لو لعبتها من هون واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة راح يصفي الحجر لحاله. لو لعبتها من هون راح يجي هون ويصفي لحاله. لو لعبتها من هون راح يجي واحد اثنين ثلاثة. ممكن انه العبها من هون ويصف هون، بس بدي يصفي الحجر هذا لحاله، فما بفضل. فافضل اشي اني اطلع حجر من هون لهون 5 خطوات. تمام. نيجي لدور اللاعب الأسود. ستة وثلاث. أفضل إشي لإله طبعا، أفضل إشي لإله إنه يحرك، يطلع من هون ثلاثة، واحد اثنين ثلاث، ويطلع كمان حجر ستة، واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة لهون. تمام. نيجي دور اللاعب الأبيض. ستة وأربعة. هذا اللاعب الأبيض حظه حلو بصراحة. ستة وأربعة. تمام. مثلا ممكن نمشي حجر من هون ستة بعدين أربعة، نشوف وين بصفي وين بيجي. هلا لو مشيناه من هون ستة راح يصفي هون، بعدين أربعة بصفي هون، فأنا راح أعمل زي هيك. مشي حجر من هون ستة بعدين أربعة، واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة، بعدين واحد اثنين ثلاثة أربعة بصف هون. نيجي للاعب الأسود. طلع العدد خمسة وثلاث. تمام. خمسة وثلاث. اللاعب الأسود بصراحة أوضاعه متضعضعة، أوضاعه خطيرة. آه... تمام. بنطلع حجر ثلاثة من هون. إذا بدنا نلعبه خمسة وين راح يصفي؟ واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة، ما راح يزبط معه لأنه في حجار البيض هون، في عندك 3 أحجار، أي حجرين فأكثر، فما بقدر أحبس أي حدا فيهم ولا أصفط فوقيهم من اللون الأسود. إحنا لعبنا هيك ثلاثة، ضل الخمسة. يا اما بلعب من هون يا اما من هون يا اما من هون. انا بفضل طبعا من هون، ما راح يزبط قلنا لانه بيجي عند الابيض، ما بقدر احط فوق الابيض. نحرك من هون خمسة. هاي واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة. تمام. نيجي للدور اللاعب الأبيض. طلع معنا ثلاثة واثنين. ثلاثة واثنين. أوكي. أوكي. نلعب ثلاثة هون واثنين هون. تمام. نيجي اللاعب الأسود. اهو طلع له 4 ستات. ممتاز. طلع له 4 ستات. آه. واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة. مم. هلا هذا الحجر بإمكانه إنه ينحبس، الأبيض ممكن يحبسه، فأنا بفضل إني أحركه لحتى ما ينحبس، أو أحط حجر فوقه ما ينحبس في منطقة الأسود القريبة في الربع الثاني. فأنا بفضل إني أهربه، يا أما أبعده ينحبس في مكان يعني قريب من الربع الأخير الرابع بالنسبة للاعب الأسود،
يا اما احط حجر فوقه حتى ما يقدر الابيض يحبسه، بس مش ظابطة. بيمشي من هون واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة، ما في. آه فأنا بفضل إنه أمشي الحجر نفسه. واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة، ما راح تزبط معه إذا مش راح أقدر أمشيه، ولا راح أقدر أحط حجر فوقه. فبنلعب أي أربع ستات تانية. بالنسبة لإلي أنا بفضل أحرك حجرين من هون. واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة، هيك لعبنا ستتين. ضل ستتين، طلع لنا ستة وستة، يعني تلعب الستة أربع مرات. هيك لعبنا ستتين. بضل كمان ستتين، فبنحرك حجرين من هون لهاي المنطقة. هيك صار أربع ستات لعبناهم. أي واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة وستة. اوكي، انا راح صار عندنا الاحجار بهذا الشكل. انا راح اوقف الفيديو، اكيد ما راح العب اللعبة كاملة امامكم لانه راح تاخذ وقت كتير. راح اورجيكم المرحلة الاخيرة لما يفوتوا احجارهم في الربع الاخير، كل الابيض والاسود او واحد منهم. تمام، نفترض ان الوضع صار بهذا الشكل. الحجر الابيض صار موصل كل هاي الاحجار في الربع الثالث والربع الرابع، والحجر الأسود موصل هدول الأحجار في الربع الرابع بالنسبة لإله. تمام، بس لسه في إله أحجار هون وأحجار. نفترض إنه هذا هيك، وأحجار هون. تمام. هلا اللاعب الأبيض لازم يدخل كل أحجاره في الربع الرابع لحتى يبلش يطلع أحجاره لحتى يفوز في اللعبة. لازم يدخل كل أحجاره في الربع الرابع لحتى يبلش يطلع أحجاره هون. واللاعب الأسود نفس الشيء، بس لسه اللاعب الأسود وضعه صعب شوي. نفترض إنه اللاعب الأسود راح يلعب هلا. طلع له خمسة وواحد. شو بحرك؟ طبعا من هون لو حرك خمسة لهون راح يترك الحجر هذا لحاله، ممكن يحبس له اياه الابيض وراح يتبهدل يعني. فانا بفضل انه اول شي بلش اقرب حجاري هون. خمسة، واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة، وهي واحد نلعبها نفسها هون. خمسة وواحد قلنا طلع له. هيك صار حاطط حجاره على الباب. تمام. نيجي اللاعب الأبيض. خمسة واثنين، هي اثنين. نلعب اثنين أقرب حجر. طبعا هيك وصل حجره على الآخر. والخمسة بنلعبها من هون. واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة. تمام. نيجي للأسود. ستة وواحد. تمام، نلعب من هون ستة. نلعب من هون. مشكلته انه ضل يطلع له واحد وما عنده واحد يلعبه. نلعب ستة من هون. واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة. والواحد نلعبه من هون. يجي الأبيض. طلع له أربعة وثلاث. هاي ثلاثة. واحد اثنين ثلاث. الأربعة من وين نلعبها؟ لا بلاش، بنرجع حتى ما نترك حجر لحاله. صعبة على الأبيض بصراحة. أربعة وثلاث. نلعب من هون أربعة وثلاث. واحد اثنين ثلاثة أربعة. نلعب ثلاث. واحد اثنين ثلاث. طبعا هيك خلص مرة إحجاره، ما في إنه يحبس له إياهم هون. إنه الأسود ماشي هيك. نيجي للأسود. أربعة وثلاثة. الأسود طبعا قلنا الأسود بحرك هيك من هذا الربع لهذا الربع لهذا الربع لهذا الربع. أربعة وثلاث. طبعا من هون بقدر أحرك ثلاث، بس راح أترك حجر لحاله لأنه ما راح أقدر أحركه أربعة، لأنه واحد اثنين ثلاثة أربعة بيجي عند الأبيض. فأنا بفضل إنه أحرك من هون. واحد اثنين ثلاثة أربعة. واحد اثنين ثلاثة. تمام. أوكي. نيجي الدور الأبيض. أربعة وخمسة. أربعة وخمسة.
طبعا بدي احرك من هون واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة، بس راح يترك هذا الحجر لحاله ممكن ينحبس. فأنا بفضل إنه أحرك من هون. لو حركنا من هون واحد اثنين ثلاثة أربعة، لا بنحرك من هون واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة، بيجي هون نحرك الحجر الثاني أربعة، واحد اثنين ثلاثة أربعة، راح يجي هون. تمام. نيجي الدور الأسود. يلا، أربع وحدات. تمام، حلوة لإله. نلعب هدول الحجرين، واحد اثنين. هيك لعبنا أربع وحدات لأنه حركنا حجرين خطوتين، فلعبنا أربع وحدات. واحد وواحد يعني بيلعب الواحد أربع مرات. نيجي لدور اللاعب الأبيض. اثنين واثنين، ممتاز، أربع اثنينات. اثنين واثنين يعني بيلعب الاثنين أربع مرات. تمام. نيجي نحرك من هون ثلاثة حجار، نحركهم اثنين. هدول ثلاثة حجار، واحد اثنين ثلاثة، نحركهم واحد اثنين. هيك لعبنا ثلاث اثنينات، ضل اثنين وحدة، بنحرك هذا واحد اثنين. تمام. نخلي هدول الحجار اللي هون عشان يكون في إمكانية إن أحبس أي حجر من الحجار السود لو تحرك في هاي الاتجاه كان لحاله. نيجي لدور اللاعب الأسود. ثلاثة وواحد. تمام. نلعب من هون الأسود. نلعب من هون واحد اثنين ثلاث. نلعب من هون واحد، نلعب هذا الحجر من حركه واحد. نيجي للدور الأبيض. ستة واثنين. واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة. هون علق الأبيض. هون ممكن راح يضطر يحرك من هون لأنه ما عنده ستة غير من هون أو من هون. يلعب ستة لأن هدول داخلين، يعني ما في مجال يلعب ستة، بدي يحرك يا من هون يا من هون. فأنا بقول إنه أحرك من هون أحسن، حتى يكون الأسود معه مجال أقل إنه يحبس لي حجر. راح طبعا هون ما معي اثنين أحرك اثنين، بس راح أحركه ستة. طبعا الاثنين لأنه واحد اثنين بيجي على الأسود، ممنوع، ما بصير أحط حجري هون لأنه هو حامي حجره. بنلعب ستة، واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة، بنلعب هون. واثنين بنحرك نفس الحجر هذا بنحطه هون. تمام. يجي لدور اللاعب الأسود. خمسة وثلاث. خمسة وثلاث. تمام. بحرك من هون واحد اثنين ثلاث، او لا، خلينا نشوف اذا بنقدر نحبس الابيض. واحد اثنين ثلاثة أربعة، ما راح نقدر نحبس الابيض، بدنا أربعة عشان نقدر نحبس الابيض، فنفد منها الابيض. المهم نلعب خمسة وثلاث. نلعب واحد اثنين لا مش من هون، قلنا بنلعب من هون واحد اثنين ثلاث، وبنلعب هذا خمسة لحتى ما يحبس لي اياه. واحد اثنين ثلاث أربعة خمسة. نيجي لدور اللاعب الأبيض. أربع وحدات. بلعب هدول الحجرين واحد وواحد، أي هيك وحدتين، مصفتهم فوق بعض لأنه صار الصف طويل. طبعا مش مهم كم حجر بتحط فوق بعض، مهم كلهم موجودين على نفس الخانة. ضل عنا وحدتين، لعبنا واحد مرتين، ضل عنا واحد مرتين. نلعب حجرين هون. تمام. هيك أربع وحدات. يجي الأسود. أربعة وخمسة. طلع له أربعة، بيقدر يحبس الأبيض. واحد اثنين ثلاثة أربعة، هيك حبست الأبيض. والخمسة وين بيلعبها؟ بيلعب من هون. خمسة، واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة. يجي الدور الأبيض. أربع ستات. مضطر إنه يحرك هدول الحجرين لأنه ما عنده غيرهم. واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة. ها ما بتزبط معه الستة، إذا ما معوش يلعب العدد رقم ستة. فنرجع نيجي لدور اللاعب الأسود. ما في حجر حركه ستة،
فلهيك راحت عليه. بيجي لدور الأسود يلعب الأسود 4 و1. الأسود كيف بيلعب؟ الأسود منحرك هذا الحجر ما في مشكلة. 1 2 3 4 1. تمام. يجي لدور الأبيض 4 5. بيقدر يحرك الحجرين هدول 5. طبعا 5 يعني تلعب 5 4 مرات. يلعب هون 1 2 3 4 5. هيك فوت كل حجاره إلا هذا الحجر. ضل هذا الحجر محبوس، ما راح يقدر يطلع حجاره. يطلع حجاره لأنه خلص بلش يطلع إنه حتى يفوز، إلا لما يفك الأسود هذا الحجر. طبعا الأسود راح يضل حابس هذا الحجر قدر الإمكان لحد ما يبلش يوصل كل حجاره وأغلب حجاره لهذا الربع. تمام. بلش الأسود 5 و2. طبعا الأسود ما لازم يفك هذا الحجر من مرة. 5 و2. بلش يلعب من هون 1 2 3 4 5. 1 2. هي 5 و2. يجي لدور اللاعب الأبيض 6 و5. مضطر انه يحرك هذا الحجر. الحجر هذا محبوس ما راح يقدر يحركه. اضطر يحرك هذا الحجر 5. والستة ما عنده 6 يلعبها. بإمكان الأسود إنه يحشر هذا الحجر كمان. يجي لدور اللاعب الأسود 4 و3. ما حشره. بنخليهم هذول عشان نضل في إمكانية إنه يحبس الأبيض. نحرك أحجار تانية. هي 4 و3. 1 2 3 4. حرك 3 من هون مثلا. 1 2 3. بيجي لدور الأبيض 4 و1. نحرك هذا قبل ما يحبس لي إياه. هاي 1 2 3 4. وهي 1. تمام. يجي دور الأسود 5 و2. نلعب من هون 1 2 3 4 5. نلعب 1 2. تمام. نيجي لدور اللاعب الأبيض 6 و1. طبعا حجار الأبيض صاروا في هذا الربع الثالث والرابع. ما عنده 6، عنده 1. بيلعب 1. بيقرب الأقرب. هذاك الحجر محشور ما بقدر حركه. هلا نلعب الأسود 1 و3. نلعب 1 من هون و3 من هون. نيجي لدور اللاعب الأبيض 3 و2. نلعب 2 من هون و3 من هون. حجر هذا ما راح يقدر حركه لأنه محبوس. نيجي لدور اللاعب الأسود 1 و4. حرك من هون 1. صفة الأحجار فوق بعض. هي 1. حركنا 1. حرك 4 من هون. بلش طلع من هون. ما انه الحجر ابيض محشور ما راح يقدر يحشر. نطلع من هون 1 2 3 4. يلعب اللاعب الابيض 6 و2. ما عنده 6، عنده 2. يلعب 2 هون. شو هاد؟ حطيهم على طاولة المطبخ. تمام. نيجي لدور اللاعب الاسود 5 و2. نلعب من هون. طبعا نضل حاطين احجار هون حاشينه قد ما بنقدر. نحرك من هون 1 2 3 4 5. بعدين 1 2. نيجي لدور اللاعب الابيض 2 و5. طبعا انا في ورا بالسابق طلع 5 و5. 4 5 يعني. فحركت حجرين 5 مرات لهون. ونسيت ارجع احرك من هون لهون. بس عدوها يعني. نسيت. اهلين هلا باي.
اوكي قلنا 5 و2. دور مين احنا قلنا؟ ما عنده لا 5 ولا 2 الأبيض. نيجي لدور اللاعب الأسود. أنا نسيت صراحة، ما عرفتش، نسيت وين الدور. نعتبر إنه دور اللاعب الأسود، ما علينا، مش مهم، إحنا بس هاي الفيديو حتى نعلمكم. نعتبر إنه هلأ دور اللاعب الأسود. 5 و2. مش عارف أنا حركت 5 و2. 1 2 3 4 5 1 2. دور اللاعب الأبيض معناته 4 وحدات. منطلع 3 أحجار، واحد هون. هيك الأبيض صفت كل حجاره. ضل عنده الحجر المحبوس، ما راح يقدر يطلع إلا لما يدخل الحجر هذا هون. ما بتقدر تطلع أحجار من هون إلا لما تفوتهم كلهم على هذا الربع. يجي دور اللاعب الأسود، راح يضل حابس الأبيض يمزمز عليه. 4 أربعات. منحرك من هون. 1 2 3 4. ونحرك من هون. 1 2 3 4. 1 2 3 4. هيك صاروا 3 أربعات. ضل 4 وحدة. 1 2 3 4. بيجي دور الأبيض. 6 و3. ما عنده، كل حجاره فوتهم هون. ضل بس الحجر المحبوس. طبعا الأبيض هلا ما راح يقدر يلعب إلا لما يفك هدول الحجرين عنه اللاعب الأسود. 1 و5. نلعب من هون 1. نلعب من هون 5. 1 2 3 4 5. راح اضل حابس له اياهم لحتى اصفد كل حجارة، ادخلهم هون واقربهم لحتى يصير سهل تطليعهم. الابيض 3 و2. ما عنده طبعا، قلنا ما راح يقدر يلعب الا لما يفك هدول الحجار. نيجي نضل نلعب على دور الاسود لحد ما يفك الحجرين عن هذا الحجر. اوكي 1 و2. عنده هدول الحجرين، هي 2 وهي 1. بنرجع للأسود برضه لأنه الأبيض ما راح يقدر يلعب. 6 و4. بنحرك من هون 6. 1 2 3 4 5 6. الأربعة برضه نفس الحجر لأنهم ما في 4 يحركها. 1 2 3 4. الأبيض قلنا الأبيض ما بيقدر يلعب لأنه حجره محبوس. نيجي للأسود. 5 و6. 5 و6. ما عنده 5 ولا 6 هون، مضطر هلا يبلش يفك عن هاد. 1 2 3 4 5 6. نلعب نفسه 5. 1 2 3 4 5. تمام. بلش يلعب الأبيض عفوا. الأبيض لسه ما برضه قلنا الأبيض لسه محبوس. نيجي على الأسود. 6 و4. برضه راح يفك. هلا يفك الحجر. 1 2 3 4 5 6. لأنه ما عنده غير ال6 يلعبها. عفوا 6 بتيجي هون. 6 وإيش و4. 4 من هون. 1 2 3 4. أو لا بلاش نرجع. 1 2 3 4. نفوت 4 عشان بلش يفوت. 1 2 3 4. هلا هيك دخل كل حجاره على هذا الربع. بلش يطلع حجاره لحتى يفوز في اللعبة. يجي دور الأبيض. 4 و3. طبعا 1 2 3 4. 1 2 3. لسه ما بقدر اطلع، صف كل حجاره. هلا بيجي دور الأسود. 5 و3. 5 بطلع هذا الحجر، أو عفوا هذا الحجر، لأنه هي 1 2 3 4. بطلعه هون. بطلعه بحطه على جنب، تحطه هون. المهم انت هيك خلص بلشت تطلع حجارك، كأني فزت. بلشت تفوز قصدي، لسه ما. 5. هذا ال5 وهي ال3. هي 1 2 و3. بطلعوا على الرقم 3. بطلعوا. يجي الابيض. هلا الابيض شو ما طلع له رقم راح يطلع حجاره، لانه كلهم صفين على الباب، يعني بده بس رقم واحد لاي حجر. 5 و2. بطلع حجرين. تمام. هاي بطلع حجرين، طلعهم. الاسود. 6 و1. 6 اللي هو هذا الحجر. 1 2 3 4 5 و6. واحد بطلع حجر من هون هيك.
يجي دور أبيض 5 و3، بطلع حجرين من هون اللي هم أقرب حجرين أو أبعد حجرين، اللي هم أبعد حجرين أي رقمين بزبط يطلعهم، لأنه بس بده واحد هو، فهم أبعد حجرين بطلعهم 5 و3. في حال كان هون الحجر الأبيض هون وباقي الأحجار هون، هون بدي قديش ليفوت 1 2 و3. في حال طلع أي رقم أكبر من 3 بطلع هذا الحجر، يعني أبعد حجر بطلعه إذا كان أقل من العدد اللي طالع. إذا كان العدد اللي بيطلع لك في النرد أكبر من أبعد مسافة ضايلة لك حتى تفوت الحجر، تطلعه عفوا، بتلعبه. يعني أنت هون بدك، يعني ما في حجار تاني غير هذا أبعد واحد، بدك 1 2 و3. لو طلع لك 4 أو 5 أو 6 برضو بتطلع نفس الحجر هذا. تمام. اوكي. نستمر على هذا المنوال لحد ما تخلص اللعبة، نشوف مين بيطلع احجاره كلها اول وهو اللي بفوز. زي الاسود طلع له 6 و4. 6 ما عنده ابعد واحد، 5 1 2 3 4 و5. فالستة بنطلع ابعد واحد. هي طلع 6 و4، بنطلع ابعد واحد، بنطلع هذا 1 2 3 4، وبده 5 بس هو طلع له 6. والأربعة بنطلع الحجر اللي هو أبعد واحد، هدول أبعد إشي اللي هم صافين على الباب، بنطلع كمان حجر. والأبيض طلع له 5 و6 برضه، بطلع حجرين من هون لأنهم أبعد إشي. والأسود طلع 1 و1، يعني 4 وحدات، يعني راح يطلع 4 أحجار من هون، 1 2 3 4. تمام، هيطلع 4 أحجار. الأبيض 6 و3، بيطلع حجرين برضو، هم أبعد إشي صفين على الباب. الأسود 5 و5، 4 5، حظه حلو الأسود، بيطلع له عماله دبلات. رقمين متشابهين بيلعبهم 4 مرات، إذا بيطلع 4 أحجار من هون، ضل له حجر واحد، إذا هو فاز في اللعبة. 4 أحجار لهم أبعد إشي 4 5، يعني طلعهم بحطهم هون، ضل حجر واحد. الأبيض 3 و1، هاي 1 وهاي 3، بطلع حجرين. تمام. نيجي لدور الأسود. طبعا الأسود خلص لأنه ضايل حجر واحد، 1 و2، بطلع حجره الأخير. إذا هيك بيكون اللاعب الأسود هو اللي فاز، وهارد لك للاعب الأبيض. بتمنى تكونوا تعلمتوا واستفدتوا من الشرح تبعي. وأي استفسار أو أي شيء مش مفهوم في اللعبة، أي خطوة ما كانت مفهومة، بتمنى تسألوني في الكومنتس، وأنا إن شاء الله راح أرد عليكم بأسرع وقت. شكرا على المتابعة وإلى اللقاء.